السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم جديد في القناة تاعنا. المهم خوتي ما تنساش j'aime واشتراك في القناة، وخلونا نشوفوا نحكوا على ملعب عنابة اليوم. خوتي بعيدا عن اتحاد العاصمة، حبيت نحكي على هذا الملعب. يقالوا هجين مع العشب اصطناعي، علاش راه صاري له هكا ما فهمتش. ومن بعد خرج بالماضي وصرح تصريح على الملاعب الجزائرية باللي واحد ما يصلحش، خرجوا واحد العباد ينتقدوا فيه وما على باليش بكلام كارثة، واحد ارحل، واحد وزير ما على باليش تاع واش. خاوتي الحقيقة بلادنا تبقى هكا، مادام واحد يهدر على الصح بيصلحوا الخطأ وينتقدوه، خلاص نبقاو هكذا. خاوتي يا جماعة حبيت نفهم، هو ينتقد في المسؤولين باش يخدموا خدمتهم، واحد العباد خرجوا له يسبوا فيه، حابين نعيشوا هكا في الذل؟ لا لا، انتقدوا كمدرب، هذاك رأيك الشخصي، ما يعجبكش كمدرب رأيك الشخصي، mais باش تنتقدوا كي يحكى الصح، لا لا، حابين نعيشوا في الذل ماشي مشكل، نسكتوا كاع كيما نتوما وصاي. هذا هي خوتي. المهم خوتي ما نكملش حكاية بزاف، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ومربوح المنتخب الوطني.